كنتمنى انكم تكونوا لاباس. جيت لكم بفيديو جديده اللي هاد المره غادي نهضر فيها على لو كورون غوتيك. دونك خاصكم تعرفوا بلي لو كورون غوتيك فيه بزاف ما يتقال، مي غنحاول ان لا فيديو تكون قصيره وانني نهضر على الحوايج اللي اسونسيال اللي خاصكم تعرفوهم. دونك غادي نبداو باول حاجه دابا. دونك اللي خاصكم تعرفوا اول حاجه دونك هي علاش كنهضر دونك. اول حاجه خاصكم تعرفوها على لو كورون غوتيك هي ديجا لو مو نينجا. دونك لو مو غوتيك راه جا من واحد الاسم اللي اصله الماني اللي هي غوت، وكتعني لي باربار اللي كانوا عايشين في لو نور. دونك هاد الناس كانوا كيعتبروهم لي زوتر ناسيون بحال اشخاص متوحشين. اي ابري هاد لو مو غوتيكو تسمى في ليطالي نسبة للاركيتكتور غوتيك اللي كيعتبروها الايطاليين بحال شي حاجه اللي جات خسرت لهم المنظر ديالهم. سورتو راكم عارفين ان الايطالي معروفه بالاركيتكتور زوينه بزاف. دونك غوتيكو سماوها على الاركيتكتور فرانسيز اللي ديال لو موين اج، اللي شكلها باين مختلف تماما على لو ستيل اللي كان قبل في الاركيتكتور في الايطالي. اي هاد الاركيتكتور غوتيك معروفه بزاف د الحوايج، دونك تقدروا تميزوها بطريقه باينه بزاف. معروفه اولا مثلا بالسقف اللي كيكون جينيرالمون عالي بزاف. معروفه اوسي بهذوك لي زورنمون اللي كيكونوا برا وكيفاش لا ستركتور ديال الابراج ولي تور اللي كيكونوا فيها. معروفه اوسي بالسراجم. دونك الا شفتوا غادي نعطيكم شي مثال كسوا هنايا ولا هنايا ديال دي فوتو ديال الاركيتكتور غوتيك، وغادي يبان لكم انها شويه حتى من هاد الاركيتكتور شويه كتخلع. كاين واحد لو سونتيمون ديال الرهبه ملي كتشوف شي ايديفيس مصايب بالاركيتكتور غوتيك. دونك في هاد الاركيتكتور هادي علاش ضروري نهضروا عليها هي الاولى حيت عندها واحد لو رول كبير باننا نميزو في لا ليتيراتور غوتيك لي رومان غوتيك من لي رومان دورور. باسكو جينيرالمون في لا ليتيراتور بزاف الناس ما كيميزوش ما بين لي رومان غوتيك ولي رومان اورور، وبارفو بصح حتى انا كطرا ليا هاد القضيه حيت لي رومان غوتيك فيهم شويه ديال الخلعه، بارفو كيكونوا فيهم لي مونستر، كيكونوا فيهم لي فامبير. مي هادشي ما كيعنيش ان اي رومان ديال لوغور راه رومان غوتيك. لي رومان غوتيك عندهم لي كاركتيرستيك ديالهم اللي كتميزهم، وجينيرالمون الاركيتكتور غوتيك. هادشي علاش ضروري خاصنا نكونوا عارفينها باش نعرفوا واش هاد لو رومان واش غوتيك ولا لا. اي دونك في لا ليتيراتور غادي نعطيكم ليكزامبل ديال كلكو رومان اللي معروفين انهم غوتيك، نوطامون رومان ديال فرانكنشتاين اللي ما كاينش اللي ما عارفوش، ولا ما كنتيش عارف الكتاب غادي تكون مفرج فيه حيت داروا ليه بزاف ديال لي فيرسيون. كاين اوسي رومان ديال The Northanger Abbey ديال جين اوستن. كنلقاو اوسي نايتمير ابي، وهادشي كنعرفوه ديجا من لو مو ديال الرومان ولا لو تيتر ديال الرومان انه غادي يكون غوتيك، بويسكو القصه كدور وسط واحد لو شاطو اللي كيخلع، اللي فيه واحد لا ستركتور سامبر، اتموسفير ديما مغيمه كتخلع، فيه بزاف ديال لي ميستير وسط هذاك لو شاطو. اي دونك هادشي كيخلينا نفهموا ان ليستوار غادي تكون غوتيك. اوسي كاين بزاف ديال لي كاركتيرستيك، دونك لا ميلانكولي، يعني لا ميلانكولي لاتموسفير اللي كتكون سامبر. الوصف ديال لي بيرسوناج في لي رومان كيكون شخصيات اللي هما ميستيريو. كيكون الشخص اوسي كيلبس لو نوار، سواء ان في الشخصيه ديالو كتحس به غوتيك من خلال لا ديسكريبسيون ديال لوتور. نعطيكم دي زيكزامبل ديال لي زوتور اللي تعرفوا بلا فيكسيون غوتيك بحال ان ريدكليف. كاين لوفكرافت حتى هو بحال اللي هو كتب الكتاب ديال The Horror in the Museum. كاين جون بوليدوري دونك اللي كتب الكتاب ديال فامبير.
اي دونك لي كاركتيرستيك كيف ما قلت، كاين هذاك البروده ديال المشاعر، ديال شي حاجه اللي كتخلعك، شي حاجه اللي كتخليك دارك راسك شنو واقع. دونك هادو كلهم دي سونتيمون لي غوتيك. و بارفوا خاصكم تعرفوا انه ممكن الغومون يكون عادي مي كتكون فيه واحد ليكستري ولا واحد لابارتي اللي حتى هي غوتيك. دونك لا ليتيراتور غوتيك راه فريمون واحد لو موند اخر مختلف تماما على لي زوتر جونغ ديال لا ليتيراتور. وماشي كاع الناس كيعجبهم هاد لو ستيل، مي مثلا انا بيرسونيلمون كيعجبني بزاف و سا مانتيريس